السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد مثل ما عودناكم على طول، كل يوم يكون في فيديوهات. اول شيء حابب اتشكر كل مين جاي جديد على القناة وصار من عائلة قهرمان، بتشرف فيكم وشكرا لدعمكم، وبتشرف باي واحد كمان راح يجي وراح ينضم لنا ولعائلتنا، فشكركم كثير اصدقائي. ثاني شيء نزلنا game حاويات، الان نحكي عن ال game. نزلنا game انا وشيركو وجوان وشاب ثاني، نزلنا حاويات، نظفنا الحاويات، بس المشكلة اللي هكر اللي طلع لنا، اول مرة بشوف هيك هكر. ال KD عنده شيء خرافي نار، ما راح احرق لكم شيء، ما راح احكي لكم عن الهكر. تابعوا الفيديو شوفوا كيف كان عم يضرب وكيف الضرب عنده، طريقه ضرب، وال KD اللي عنده ايش قد واصل. انا اللي استغربني من كثر ما من استغرابي لل KD تبعه ما عاد اعرف شو بدي احكي، صرت اخربط بالكلمات بالحروف بالارقام. فخليكم على الفيديو، مشاهده ممتعة والسلام عليكم. دعشوشة تسمعيني؟ يا حلوة أمورة، بعرفك شاب عامل حالك بنت، بس يلا بنتغزل فيك. برلين شو بدك منا انت هلا؟ خلص روح خيو، ايش قد عمرك؟ مالك متجوز؟ خليني مالك متجوز؟ ليك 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 ليك. برلين ارجع من هنا، برلين روح من هنا. Hello my friend. Hello. شكرا. Hello my friend. مربي. وين تنزل؟ لا حبيبي، لا لا لا، حاويات ثانية، حاويات ثانية جوان. شو هاي الحركة اللي عمل؟ لك اجيت انا عم بحكي مع وحده، شاب يمكن هو عامل شخصية بنت، عم بحكي معه اجى برلين، قلت له شو عم تسوي هون؟ روح من هون بدي احكي معك. راح ورا شو اسمه، راح ورا صندوق عم يطلع فيني هيك على الطرف. بدي احكي شغله، احكي شغله مثل شو اسمه، اذا قطين اجتمعوا على اللحمة واحدة بتكون اقوى من الثانية، تضربها هي اللي بتخاف تروح تتخبى بشي محل تتفرج. عم يبيك من بعيد، عم يبيك ويطلع. هي هي الو، وين نزلتني؟ What happened؟ بربي هالحركة هي خرافية برلين. شوف العالم. ثلاثة وما نزل هذا الرابع. ما عندي طلق. فنشو فنشو فن... اعطيني shotgun، اعطيني shotgun. جوان جوان اعطيني shotgun. كم طلقة؟ ها؟ full score bro. ليكن ليكن عندي. ليكو ليكو ورا الصحاوي عندي. لا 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 نزلني نوب. لك على ارضك. واحد من بعيد. كيلات كيلات كيلات. واحد من بعيد، من بعيد واحد. ايه كيلات كيلات. حلو. ما عندي غير shotgun وهو كان بعيد. ما عندي. بدي ال AUG زلتي. ها في واحد هون. هذا ال MK. MK؟ MK ال MK. انا باخذ MK. نطرقع فيه على العالم. جوان بدك طلق اخضر؟ لا والله ما عندي سلاح طلق اخضر اصلا. عادي اركب معي نروح نجيب سيارة. وانا اعطيك. لا لا عندي M7 و D3. في UMP، في UMP خلي ياخذونه. تعال في UMP جيبوا UMP. الباقي يا زلمة عم قول UMP. يدل على M7 و DB. ناخذ له اياه لا عادي. تعالوا شيلوها، تعالوا. انا رح ادلع على شو اسمه. تعال بدك هيدي؟ خذ لهم، تعال اركب معي. لا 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 خذهم. جيب الباقي الثاني. رح ادلع على موتور احسن. تعال خذني. جاي. انزلوا لا. ننزل. انزلوا لا. روح. ما ضل غير 30 واحد يا الله. 27 كمان مو 30. مر من روسك. مر من روح على سكول. شو هال lag هذا يا زلمة؟ ليش هيك عم يصير بالموتور؟ عندي نظام. كان بده يوقع، صار ورا ورجعت وقدمت. شو بصير جوي؟ روح على بوشينكي. ما بظن في حدا، بوابة مسكرة مسكرة مسكرة. لا بما انه مرينا ومرينا. يا فوشير اعمل لي غرة، عفوا يا حلاق اعمل لي غرة. يا فوشير اعمل لي شهادة. يا فوشير جيب لي سكوادات. في drop قدامك نازل ورا الجبل. مر من بوشينكي اذا ما في حدا وشك على ال drop. ليك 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 كيف عم يصير، ليك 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 ليك. تعال معك. روح سوق روح. انت انت الفوشيرية. اختفى. ليك ليك طلع لفوق وقع كي شو؟ لا لا انزل انزل خليني اسوق. كابر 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 كابر. جوان هدول وصلوا هلا ما بخلونا kill يا زلمه. ليكن عنا. هن اذا ما يصيروا kill لسه بدي احكي. لك شو هذا اجوك يا تعال. كم واحد عندنا؟ وقف هون الكرامات. اوه لا لا هكر هكر. لا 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 اقسم بالله اذا مو هكر. هكر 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 اخوي. هكر شوف شوف. هكر هكر. ليك ال KD عنده 48، ال KD عنده 48. 84 48 84 84. لك من الصدمة يعني تلبكت. الله اكبر. والله بعرف يا زلمة لانه غريب كان والله. في السيارة طلقتين بس. لك طلقتين شو؟ طلقة واحدة نزلني. ولا لاعب سبع مباراة. خلينا نتابعهم، خلينا نتابعهم. بس بدي اعمل له ابلاغ قبل ما انسى. سلام. سلام يا ابلاغ، حط له ابلاغ، حط له ابلاغ. سلام يا معتز، انت بخير؟ رقم 4. يا هلا. هاي ابلاغ، خلينا نتابعه ورا. تابعوا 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 جون بس بس سوي اسكي بكم اسكي فيديو ناشر كمان. تمام تمام طبعا. لك ليك لساته فضي كمان يعني، لا برونز ولا بلاتينيوم ولا بطيخ، بس من الفضي هو. قصدي برونز. ورقة الرابحة وما ورقة الرابحة والغازي. والله عجيب وغريب يا زلمة. أول مرة بشوف ال KD 84 يا زلمة، أول مرة. 84 84 84. خربط. لك والله من الصدمة صرت اخربط. لك بثواني نزلنا لهيك عرفت. والله حرام عليك، ما تعرف تلعب، روح بطل بوبجي احسن. خلينا نشوف شو بده يعمل، خلينا نشوف. وما عنده غير 4 kill. إيه هاكر وكامبر. هاكر جديد، مهكر جديد هذا. لك شلون جديد و KD عنده 84 يعني غريب. شوف بيعرف ما بيضرب ال bot، ما بيضرب ال bot. ليك ليك جاي بطنجرة على ال bot. لا عيب ولو. طلقة بطلقة لسه ما نزلت، بدي ما لحقت اكبس شو اسمه الاضرب. حتى نحن هيك. والله العظيم عيب ولو، حتى عنده 4 kill لازم يكون هلا شيء نص ال server هو. لك هاكر ما بيخاف يعني يقتل كتير، لأنه إذا يجي كتير إبلاغات رح يطالعوه من اللعبة. لقد أبلغت عن هذا اللاعب فور عنه. لا بلغت عنه أنا. إلهي إلهي. ما. مرة متشي بعت لي صورة واحد عنده ال KD 28، استغربت يا زلمة، مو 84. هذاك كأنه واصل تبند او هون. ميت. كأنه هكر كمان بس متبند. شوفوا على الخريطة وين محله. ميت هو. ميت ميت. ليك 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 ليك. شوف شوف شوف. اوه نزل. نزل. شلون هيك بدون scope من هاي المسافة؟ اوف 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 اوف. فنشوا scope 4. نزلوا. لا العمى. مو هذا رقم 4 الهكر، رقم 4. لك ايه ايه رقم 4، عم بحكي عن رقم 4 انا. رقم 4. انا عم تابع رقم 4، هذا اللي KD عنده. خالصين. ال M 7. صلى الله وبارك. صلى الله وبارك. احلى لعبة. ال M 7 بدون scope. يا زلمة بربك شيركو انت وجوان يا زلمة، هيك بتحكوا عن الزلمة؟ مو هاكر، مو هاكر. حرام والله. عيب عليكم هاكر يا يا زلمة، لا هاكر ولا شيء، محترف هذا. من بوشينكي عم يضرب على المطار بال M 7 وال scope. محترف محترف هذا محترف. عيب يا زلمة، هيك عم تغلطوا على الزلمة، عيب. هذا متحرف مو محترف. لك طالع ال KD تبعه، خلي يطور ال KD تبعه. بعت له اضافه، بعت له اضافه. انا كمان راح اضيفه. ما تضيفوا، ما تضيفوا هكر، ابلغتوا عنه بتضيفوه بعدين بيصير خربطوا بالصف. لا لا بدنا نشوف اذا صديق انت لسه بدنا نخلي كثير عالم تبلغ عنه. انا بس بدي اخذ الاسم تبعه مشان ID تبعه اللي بدي ابلغ عليه بس بكره بالفيديو. بدي انشر ال KD تبعه وهذا شو اسمه لاسمه، بدي يخلي كل واحد يبلغ عنه. ومين عم يضرب هذا التالي؟ بركي يوقفوه. وحش وحش هذا، هذا مو هاكر، هذا وحش. ليش ما خافي ال KD تبعه؟ نعم أول مرة بشوف هيك KD. بعيان 10 ضده. بس الغريب انه مو جايب غير 7 kill، ما جاب غير 7 kill. ما بيق... مو انه ما رقم، ما بيخاف يقتل كتير ناس، لانه اذا اجوا بلاغات خلص راح تسكر حسابه. هذا محترف ولا؟ ليك ليك اجى لعندك. شوف يعرف، شوف هلا شلون راح يضرب. مو داخل، عم بخلي الشباب يقتلوه. هذا بكون داخل مع الشباب مشان هن يرفعوا ترتيب. تسمعني انت اللي متى هلا؟ تسمعني غالي؟ اشر لهم، اشر لهم، اشر لهم. بلغوا عنه، هذا هكر هكر. اشر للشباب انه في عالم هنيك. انت اللي متت هلا، شو كان اسمه هذا اللي مات؟ يا ميتين عم تسمعوني يا ميتين؟ راح على البيوت. والله هدول راح يخلوني هكر اللعبة يا زلمة. شو المتعة فيه؟ إذا هكرت اللعبة شو المتعة؟ شو المتعة اللي باللعبة؟ يعني شلون بدك تلعب مع هيك ناس يعني إذا ما تهكر؟ راح شكله تاني، راح على هيك فورا رجع ركب سيارة. بيعرف. يا بيعرف. ليك السيارة. هلا راح يجيبهم من هون. شوف شوف شوف. ليك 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 ليك. شالوا شالوا. العمى. سيارة مرقت من جنبه ما لاحظ شكله. لوين عم يضرب؟ شوف. عم يضرب عشوائي يا زلمة، عشوائي عشوائي يضرب. 7 scope 4، ما شاء الله عليك من هاي المسافات. يلا اقتله. ها ليك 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 ليك. هذا الثاني، هذا الثالث. العراقي شب العراقي اللي متت هلا. شباب يا عراقيين تسمعوني، هذا هكر، بلغوا عنه قبل ما تطلعوا. جماعة العراقيين تسمعونا؟ اكو هكر والله، هكر بس تعرف شلون. ليك ليك ليك. اي والله اي والله. إيه عراقي شوريتكي، ايش عراقي شوريتكي؟ دنكي ويش لك واحد بالساعة. شوف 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 شلون راح يدخل. شوف شوف ال M 7 يا زلمة، scope 4 من هاي المسافة. ليك ليك ليك، طلقتين طلقتين. هاكر شوف. هذا احتراف، هذا مو هاكر حبيبي، هذا احتراف. الله، بلغوا عنه كلكم، كلكم بلغوا عنه مشان يوقف صوب. هيك KD 84 يا زلمة. شوف. لعيب لعيب مش هاكر. KD لعيب لعيب يا جماعة، لعيب، ما حدا يغلط يقول هاكر. KD تبع 84 لعيب كفو. مين عم بيقول لعيب؟ والله يمكن ابنه لصاحب البوبجي، يمكن ابنه لشركة البوبجي. والله حرام ولو، والله حرام كل مرة يقتلونا هيك ناس ولو. الشباب اعطوه report يا شباب. بس بلغوا عنه شباب، عملوا report يعني لا تنسوا. سيارته لسه ما خلص البنزين فيها. لازم يتمند حسابه يعني، على اساس اذا اجى كان report. هذا يبين معنا بكرة الصبح. والله حرام. بيخلوا الشباب يلوتوا كمان، مو محتاج لانه كل واحد طلقة عنده. طلقاته ما بيخلص صار. والله هذا شاري من شركة، لانه سألك الثاني رقم 2 لسه مصدق حاله عم يشيل الأم والقناص. شيء خرافي. جون والله حرام، ليش ما يتمنى هيك حسابات؟ انا حسابي يتمنى والله حرام. جماعة اللي بالبيت هذول هاكر. ها كرهونا جاكم الهاكر. والله كرهونا. ما تطلعوا من البيت، ما تطلعوا من البيت. من ورا هون والله. ها يا راح اهكر اللعبة يا راح احذف اللعبة. هي شوف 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 headshot جابه. ايه شوف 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 بدون scope كمان بيلعب، بدون scope كمان بيلعب. طلقتين طلقتين. حلو. هاكر هاكر يا شباب. Aim bot، aim bot بيضرب كله هيك. هاكر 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 شباب.